واش فراسك كيفاش داير هذاك الجناح الخاص ولا السكاي بوكس اللي التذكرة ديالو دايرة 2 ديال المليون سنتيم في الملعب الجديد ديال مولاي عبد الله بالرباط؟ اجي تشوف معايا التجربة الخياليه. اول حاجه، نسى عليك الزحام والصداع ديال المداخل العاديه. هنا عندك مدخل خاص بيك، parking VIP حدا الباب، ومصعد ascenseur خاص كيطلعك نيشان للجناح ديالك. يعني كتدخل بحال شي ملك. ملي كتدخل ما كتلقاش غير كرسي، كتلقى صالون خاص بيك وبالضيوف ديالك، مجهز باحسن الاثاث، فوتايات مريحين وطاولات انيقه، وعندك اطلالة بانوراميه كاملة على الملعب من وراء الزاج، زائد شرفه بالكون خاصة فيها كراسي فاخره باش تفرج في الماتش على راحتك. اما الماكلة والشراب، هذيك قصة اخرى. عندك ركن خاص فيه جميع انواع المشروبات والعصائر الفاخره، كل شيء متوفر لك على طول. وخدمه ديال الماكلة من طراز 5 نجوم كتبقى تدور عليك قبل، اثناء وبعد الماتش، كل شيء على حسابهم. وكاين نادل serveur خاص بالجناح ديالك مكلف غير بيه.